بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الأعزاء، إزيكم؟ النهاردة حابب أكلمكم عن موضوع مهم جدا بالنسبة لكل الأعمار، للكبار وللصغار، بس بالأمانة أنا خاصص بيه الشباب الصغير شوية، اللي هيتخرج أو اللي اتخرج أو اللي بادئ شغل. النهاردة هكلمكم عن النجاح. إيه هو النجاح؟ ما هو تعريف النجاح؟ صراحة النجاح له تعريفات كتيرة جدا ومقاييس كتيرة جدا، وكل واحد بيشوف النجاح من منظوره ومن مقياسه. يعني في ناس بتشوف ان النجاح ان انا اكون عملت فلوس كتير، وفي ناس بتشوف ان النجاح ان انا اكون حصلت علميا كتير. كل واحد بيبص للنجاح من منظوره الخاص. فالنجاح ده شيء مهم جدا ولازم نعرف ازاي نوصل له، وده الهدف من الفيديو ده. عشان كده اعمل سبسكرايب واضغط لايك وشير. طيب هنقول بقى ايه هو النجاح؟ النجاح زي ما قلنا بيختلف باختلاف المقاييس، لكن في الحقيقة أنا قريت تعريف للنجاح لواحد كاتب أمريكي اسمه توني روبنز. عجبني جدا التعريف ده. بيقول إنه النجاح عملية مستمرة نحو تحقيق المزيد. يعني إيه؟ يعني النجاح ده حاجة ملهاش نهاية. مفيش واحد يقول أنا وصلت لقمة النجاح. لا، مفيش حاجة اسمها قمة النجاح. طبعا الناس بتحس انها وصلت للقمة لما بتحقق حاجات كتير جدا، لكن زي ما قلت النجاح هو عملية مستمرة نحو تحقيق المزيد. انا بوصل لهدف، بشوف الهدف اللي بعديه. طيب يبقى احنا من هنا ازاي نطلع بخطوات واضحة للنجاح؟ اول حاجة لازم نعملها ان احنا نكون متوكلين على الله سبحانه وتعالى، لانه كل التوفيق وكل النجاح بيجي من عند ربنا سبحانه وتعالى. فاذا اخلصت النية ربنا سبحانه وتعالى بيوفقك. دي حاجة. الحاجة التانية لازم تحدد اهدافك. انت عايز توصل لايه؟ ايه هدفك؟ لو حددت هدفك بشكل واضح هتبتدي تخش على الخطوة التانية، وهي انك تخطط له ازاي توصل له. التخطيط ده عملية مهمة جدا. في مثل انجليزي بيقول failing to plan is planning to fail. يعني ايه الكلام ده؟ يعني فشل للتخطيط هو تخطيط للفشل. يعني كون الانسان يفشل في التخطيط هو بيخطط للفشل. عشان كده التخطيط ده مهم جدا. يبقى اول حاجة انا بحط الهدف بتاعي او الاهداف بتاعتي. تاني حاجة بخطط وبحط خطة وجدول ازاي اقدر اوصل لها. وقلنا قبل كل ده طبعا التوكل على الله سبحانه وتعالى. في نقطة مهمة جدا عايز اقولها مع التخطيط، انه بلاش تخطيط زيادة. يعني خطط كويس بس بلاش الاوفر بلاننج او التخطيط الزائد عن الحد، لانه كده هتضيع وقتك. لازم ان انت بعد ما تخطط تبتدي تنفذ. التنفيذ هو الاهم. زي ما بيقولوا كده stop talking and start doing. يعني كفاية كلام وابتدي شغل. بعد كده بيجي حاجة مهمة جدا، وهي ان انت يبقى عندك الرغبة في النجاح. تبقى عايز تنجح، وده بيتطلب حاجات كتير قوي. لازم يكون صورتك عن نفسك كويسة. انت شايف نفسك تقدر ولا ما تقدرش. في حاجة كده بيقولوا عليها the I can do attitude. يعني وضعية ان انا قادر اعمل اللي انا عايزه، قادر ان اعمل، قادر ان انفذ. لازم يبقى عندك القدرة على التنفيذ. اول حاجة حددت اهدافك، تاني حاجة خططت كويس، تالت حاجة بدأت التنفيذ. ومع دول لازم يكون عندك رغبة مشتعلة جدا للنجاح. لازم يكون عندك إرادة، عزم، تصميم لا يلين. ما تنكسرش. لازم تبقى واثق قوي انك تقدر تنجح، والرغبة دي عندك قوية جدا، يبقى هتنجح ان شاء الله بإذن الله. واوعى تخاف من الفشل. دي نقطة محبطة جدا لناس كتير قوي، بيخافوا جدا يفشلوا. اول حاجة محدش بيتعلم الا من اخطائه او اخطاء غيره. فلازم تبقى مستعد لتقبل ان انت ممكن مش تفشل في حاجة، انما ممكن ما تعملهاش بشكل كويس فتتعلم منها، والمرة الجاية تعرف تعملها ازاي كويس. مهم جدا انك تتعلم من اخطائك وكمان من اخطاء غيرك. مع كل ده طبعا لازم المثابرة. يعني ايه المثابرة؟ يعني ان انت تفضل تشتغل وتجري ورا هدفك، واحلم احلم احلم ازاي تحققه. فكر في هدفك باستمرار، املى كيانك بيه. كل ما مليت كيانك بيه هتزيد رغبتك في النجاح، وكل ما زادت رغبتك في النجاح ارادتك اصبحت اقوى، وتصميمك اصبح اقوى، وعزيمتك اصبحت لا تلين، وبالتالي تقدر تحقق اللي انت عايزه. دي خلطة كده لازم تبقى عارفها كويس، ولازم تمتلكها، ولازم تبقى عندك علشان تنجح.
حاجة كمان مهمة جدا انه انت لازم تبقى انسان معطاء. يعني ايه؟ يعني ما تبخلش بمعلومة على حد، ما تبخلش بنصيحة لحد، لو قادر تساعد حد ساعده، مهم جدا. عشان كده هنرجع تاني لتعريف توني روبنز اللي هو بيقول ان النجاح عملية مستمرة نحو تحقيق المزيد، بمعنى ان هو فرصة لتحقيق النمو المستمر على المستوى الانساني، على المستوى العاطفي، على المستوى الصحي، على المستوى التعليمي، على المستوى الروحاني، على المستوى الثقافي، على المستوى الفكري، وعلى المستوى المالي كمان، على جميع المستويات. هو ده النجاح. فنرجع تاني نفكر كده بسرعة. أول حاجة إنك بتتوكل على الله سبحانه وتعالى. تاني حاجة إنك بتحط هدف أو أهداف واضحة. تالت حاجة بتبتدي تحط لها خطة إزاي هتنفذها. يكون عندك المثابرة ويكون عندك العزم الذي لا يلين والإرادة القوية لتحقيق ما تصبو إليه. الرغبة، أنت عايز تنجح، صورتك عن نفسك لازم تكون قوية، لازم تشوف نفسك كبير وإنك قادر إنك تنفذ اللي أنت عايزه وتنجح فيه. ده مهم جدا. املى كيانك بهدفك، فكر فيه ليل ونهار. وحاجة مهمة جدا كمان ما ننساهاش، إن لازم يكون في توازن في حياتي. تبقى يعني مشوش بقى وكل كياني إن أنا بقى عايز أعمل ده، لأ. احنا كمان لازم نعمل توازن، لازم تعمل توازن ما بين حياتك الشخصية، حياتك الأسرية. لازم تدي لنفسك راحة، لازم تدي لنفسك فرصة تستجم، بس كل شيء لازم يكون متوازن. اعتقد ان دي خلطة كده او يعني تركيبة كويسة جدا. اذا قدرنا نتبع الخطوات اللي فيها ويكون عندنا الرغبة المشتعلة دي، صدقني ربنا ان شاء الله هيوفقك وهتوصل للنجاح اللي انت تتمناه. وزي ما قلنا النجاح ملوش نهاية، النجاح عملية مستمرة نحو تحقيق المزيد. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك، واشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله.